يا بابي عاوزة قطة. قلب بابي. قطة؟ ليه بقى؟ تعملي بيها ايه؟ قطة يا بابي، قطة، مش هعمل بيها حاجة، عاوزة بات مش أكتر. طب اشمعنى قطة وليه مش كلب؟ لا قطة. طب انت عارفة ايه الفرق بين القطط والكلاب وازاي تراعيهم؟ لا، ده بات وده بات. لا يا حبيبتي، في فرق كبير. في ناس قطط وناس كلاب. يعني ايه ناس قطط وناس كلاب؟ يعني بيقولوا I'm a cat person و I'm a dog person. الكلاب بتطلب ناس بشخصية معينة والقطط بتطلب ناس بشخصية تانية، فلازم تعرفي انت dog or cat person. بس خلي بالك ده التزام مستمر مش لعبة. عارفة، أنا لازم أكلها وأحميها وأنضفها. طب تعالي نعمل مقارنة ونشوف مين يكسب. يلا بينا.